خلونا وحدنا. التليفون تاعي ماشي مشي. راكي sûr بلي خلصتي la facture؟ جاو عليك les menottes. ها بغيناش نكشف شكون راه يحميك. الحكومة استثمرت فيك بزاف. la couverture تاعكم عياتني، ما عرفتش روحي كاع شكون انايا. في فرنسا يقول لك انا immigré وانا نبان لهم bizarre. OK على بالي عشت الغربة en France، الوحدة. الغربة، les emmerdes، ما تنساش les emmerdes. Ça fait des mois نتبع في هاد الناس، رجعت تاع سليمان كاع طيحتهم واحد بواحد. La couverture تاعي راحت، فاقوا لي شكون انايا. بصح هادشي على بالكم به ياك؟ خرجوني منه. راك كبير، دبر راسك، رانا قارئوا لك فات الحال. الله يبارك سوتيان تاعكم. كنا عاسين وكون cadeau. On sait jamais شات ياك. Bon، ال rapport تاعك على سليمان. كنت نخدم عند videur كيما قلتوا لي نتوما، بصح هادشي على بالكم به. Pratique سبيت كاميرا. رانا نديرو في خدمتنا، كمل. السيد راه يخدم les discothèques، راه يدور فيهم la cam. حاب يضيع كاع la jeunesse تاعنا. السيد مهبول، dangereux، وراه يوجد فيها coup كبير بزاف. La base arrière تاعهم في فرنسا، ال services français راهم يتبعوا فيه بصح ما داروا له والو. وهادشي على بالكم به ياك. Vos sources. اللي يطلع من عندنا انشطة ماليه مهمة اللي ما راناش قادرين نتحكموا فيها. كاين ثاني دخول عناصر مشبوه فيها جاي من كاع l'Europe. حاولنا ندخلوا في وسطهم عناصر كيما نتوما mais كاع اختفوا. هما كانوا كيبقاو تقول بلي هو اللي رانا شاكين فيه. La preuve mon cul، انا نقول بلي هو. حنا امه ديمقراطية مع التزام معنوي باه نديروا من هذه الدولة دولة قانون. المغرب العربي ولادنا كاع راهم يشوفوا فينا. على بالي بلي هذا الشيء ماشي ساهل. ماشي ساهل، عطيني 10 رجال نمحي مع الارض. Ma façon، بهدوء وبدون مشاكل دبلوماسية. ما تنساش باللي رانا مثل بالنسبة لعدة دول مجاوره. Et c'est pas parce que كاين واحدين fanatiques متعصبين حاولوا يخلقوا عدم الاستقرار في البلاد نوضوا حنا نبينوا لهم بلي رانا مطالبين ولا ضعاف. راني نقول لك الناس راهم dangereux بزاف، واش راكم تستناو؟ والموظفين الاخرين؟ À part زوج حمير تاع الباب ما كان والو. ولينا؟ كيف كيف. حنا غادي نكونوا هنايا، رجعنا منا بدات تحط هنايا ثاني غادي نكونوا من هاد الجهة هكا، المحتجزين راهم هنايا. الو نعم سيدي، هكا دوك نفوتها. الكولونيل، الكولونيل، سيدي الرئيس. سيدي الرئيس، مفهوم، اتخذنا كل الاحتياطات اللازمة وعدنا اثنين من احسن رجال في الميدان. شكرا سيدي الرئيس. الحكومة تلقت مطالب من الجماعة المحتجزة الرهائن. C'est confirmé. On lance l'opération. من فضلكم تفضلوا. الملازم لازم يخضع عن débriefing. يا نديبريفو كاع يا نخرجوا كاع. بالضبط. هو زول بعد يخرج بقدر خير له. لينا fiancé تاعها كان عضو في منظمة سليمان، كان يخطط باه يقتل un diplomate mais العناصر تاعنا قتلوه. En fait ولات la maîtresse de سليمان وكانت تضغط على عمها باه يخدم عنده. خدعتني. انت اللي خدعتيني. Pervers mais efficace. رانا حكمنا deux voitures معمرين بالمفجرات كانوا طالعين Alger. عايش مأمن درتها بيا لينا. هذه هي طبيعة الراجل. التليفون تاعي مازال عندك؟ عيط لي الا ماكش خايف من relation agitée compliquée.